هذاك هو الاول. نمشي عندهم للدرج. صافي ساخط، استعمروا الدرج، والله الا استعمروا الدرج، طلعوا كاع الناس اللي كانوا في الدرج نزلوهم، والله الا استولاو على الدرج مساخط. لا عمران. شكون غيسمع لك دابا؟ الناس راه خليتنا نخدموا. انا مولاي الحسن كما صار الماتش خرج هو مع الشباب. والله قالت لي واحد البنت في الرباط داير لهم live، قالت لي راه مولاي الحسن مع صافي راشد l'arbitre خرج، قالت لي بلا بروتوكول بس حاجه، خارج طوموبيل مع كاع المغرب من طنجه للقويره، كلشي خارج. Oui، ديما مغرب خويا حمزه. يا الحمرانية، واد وادي يا سيدي والواد وادي. ديما مغرب. طبعا المغرب فخر العرب، فين ما مشينا كنهزوا الراية لينا والعرب جميعا.